في يوم من الايام واحده بتقول هحكي لكم قصه حصلت معايا ايام المدرسه. وقت ما كنت في الثانويه العامه نقلت من مدرسه لمدرسه تانية، وكنت بروح ايام الامتحانات بس، وكنت بحب مادتين الانجليزي والفرنساوي، وكنت بحبهم جدا بجد. وفي مره كان عندي امتحان فرنساوي وحليت فيه كويس جدا، بس ما كنتش متوقع ان اقفل الماده. المهم تاني يوم لقيت مدرس الفرنساوي داخل ينادي على اسمي، فقمت وقفت ولقيته بيقول لي اعترف. قلت له اعترف بايه؟ قال لي اعترفي مين اللي دخل لك ورقه الاجابات في الامتحان بتاع امبارح عشان يغشش، والا هروح دلوقتي واعمل لك محضر غش. فانا اتعصبت جامد وقلت له تعمل لمين محضر غش؟ قال لي اعمل لك انت مش واخده بالك انك مقفله الامتحان باجابات نموذجيه، وده شيء مش طبيعي ان طالبه تقفل الامتحان كده. قلت له لا انا هقول لك على حل احسن، انت تروح دلوقتي تقطع ورقه الاجابات اللي معايا وتعمل لي ورقه امتحان جديد وتدخلني لجنه خاصه وتقف عليا تراقبني بنفسك، ولو ما حلتش الورقه زي ورقه امبارح تروح تعمل لي محضر غش، بس لو حلتها اروح انا اعمل لك محضر انك بتتهمني بالغش. لقيته اتهز كده ولسانه اتربط وما بقاش عارف ينطق ولا يرد. فلقيت البنات اللي معايا في اللجنه بيقولوا له لا يا ميسي بلاش دي عشان هي فعلا شاطره جدا وما ينفعش تتهمها باتهام زي ده. وانا كنت واقفه وكل ثقه بجد، كان نفسي قوي الصراحه يعمل معايا كده. المهم لقيته بيقول لي يعني انت متاكده؟ قلت له والله انا متاكده، بس انت لو حابب تتاكد انا ما عنديش مان، وصدقني ما حدش هيبقى خسران غير. فقال لي تمام اتفضلوا اقعدوا، وخرج من اللجنه وهو وشه زي الطماطماي. ومن وقتها بقى كل ما يشوفني ينادى عليا ويعتذر، وانا كنت برد بلا مبالاه اقول له عادي عادي حصل خير واسيبه وامشي. لو انتوا بقى كنتوا في مكانها في موقف زي ده كنتوا هتعملوا ايه؟